السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. كتبت لكم la nouvelle vidéo تاع نهار اليوم. ما تنساوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام باش نبداو la vidéo تاعنا باجر ليا وليكم ان شاء الله. بديت معكم هذه la vidéo بحاجة حلوة، ان شاء الله ربي يحلي اياماتكم يا ربي. كما راكم تشوفوا درت هذه البسبوسه في الليل، وهنا الصباح كي نوض لقيتها c'est bon شربت كامل هذاك ال sirop تاعها، ودرت لها هذاك ال noix de coco من الفوق هكا كتزيين. المهم جات بزاف شابه، حبيت هكا نقسم des morceaux ونستقهوى بهم الصباح مع فطور هكا خفيف. كما راكم تشوفوا شوية زيتون شوية عنب. كما على بالكم مانيش نشرب القهوة، هي تجيب القهوة حليب تجي بنه ولا اروع، mais معليش ما بقيش بزاف ان شاء الله ونرجعوا لعادتنا القديمة. شوفوا كيف جات طالعه، جات شاربه حتى للقلب كما راكم تشوفوا. على بالي كما تعرفوا ديروا البسبوسه، انا برك شاركت معكم يعني واش حطيت الصباح. هذا مكان، وان شاء الله يعجبكم la vidéo تاع نهار اليوم، لانه فيديو متنوع فيه شحال من حاجة، فيه طياب، فيه خرجات، فيه مشتريات، يعني فيه من كل فن شوية. كما راكم تشوفوا الحاجة اللي راني نحبها بزاف في الفطور الصباح تاعي، راني نحب حاجة تكون مالحة ولا تكون يعني نص نص. مهم مانيش نحب صوالح حلوين بزاف كيما البسبوسه وكامل، ولا غير درتها راني كاليه منها وقيله زوج حبات برك، هذا مكان، لانه مانيش نحب حاجة حلوة بزاف، بالعكس تزيد تضرني في قلبي كي ناكلها، فهمتوا؟ يتسمى راني نحب ناكل هكا زيتون كحل مع الصباح مع طرف خبز هكا يكون سخون، ولا ناكل حاجة تكون مهم صامته شوية، فهمتوني؟ الله يقدرنا وصاي البنات، ان شاء الله ما باقيش قد اللي فات. هنا بعد ما كملنا نقيت الدار شوية وخرجنا لهنا. جيت اللوكلر كما راكم تشوفوا، شوفوا التزيينات اللي راهم دايرينها، واحد الاجواء صراحة تهبل، على هذاك نحب نصورهم لكم، الواحد شوية ينحي على خاطره. وراهم حاطين كامل الانواع تاع الشوكولا كما راكم تشوفوا، وراهم دايرين فيهم les promos، mais ماهوش هذوك les promos الكبار، منقصين فيهم يعني حاجة قليله برك كما راكم تشوفوا. وانا الحق البنات مانيش نحب كامل ثاني الشيكولا ولا حاجة حلوة بزاف، كما قلت لكم كي نشوفها هكذا في les magasins تشهيني ونحب نشري وندي معايا للدار، mais كي ناكلها تطلع لي على قلبي حاشاكم. المهم مانيش نحب حاجة حلوة. هذه هي البنات، وانتم احكوا لي واش راكم دايرين فيها، كاش جديد. المهم اكتبوا لي تحت في التعليقات كل وحده ال programme تاع العام الجديد، شنو الامنيات اللي راهي متمنيتهم. ان شاء الله كامل امانيكم توصلكم، وان شاء الله كامل واش راكم متمنيين يا ربي يحقق لكم واش راهو في خاطركم يا ربي. لانه كل عام بالك انسان يدير programme يقول هذا العام ندير فيه كذا ندير فيه كذا، ان شاء الله ربي يوصلكم وين راكم حابين برك. خلوا النية زينة والثقة واليقين بالله سبحانه وتعالى، كل شيء يفوت. والحاجة المهمة في حياتنا هي الصحة البنات، الانسان كي يدعي يدعي باش ربي يخلي له صحته، لانه بالصحة نقدروا نديروا بزاف صوالح، mais لا راحت الصحة ما عندك ما ديري. على هذاك الحاجة الوحيدة اللي دائما نطلبوا ربي باش يخليها لنا هي صحتنا، لانه بالصحة نديروا بزاف صوالح والحياة تحلى وكل حاجة تولي تبان لنا شابه. وخير دليل البنات انا غير هذا المرض يعني تاع ربي سبحانه وحاجه مؤقتة برك، mais صراحة دخلتني في واحد la pression، في واحد الاكتئاب ما نحكي لكم شيء، يعني راني نقوي في روحي بروحي بالسيف. على هذاك ديما نقول لكم باللي الصحة هي الصح، كي تكونوا بصحتكم ويكون ال moral تاعكم هاني كل شيء يجوز وكل شيء يولي يبان مليح. ان شاء الله ربي يخلي ديما بالكم هاني، وان شاء الله ربي يحقق لكم واش راكم متمنيين يا ربي. المهم هنا شفتوا البنات قضيت من كل حاجة شوية من لوكلار. انا صراحة كل خطره نقضي من بلاصة، كيما هذا النهار قضيت شوية من لوكلار شوية من ليدل، والبلاصه اللي نبغي نقضي منها بزاف بزاف هي اش ماركات، لانه نلقى فيها كل شيء حلال، ما نكسرش كامل راسي نرفد برك. وثاني حفظت البلايص تاع les produits اللي نحتاجهم، فهمتوني؟ mais اليوم كنا قراب اللوكلار، حبيت نروح نشوف هكا كاش promotion كاش ما راهم دايرين في تاع هذه Black Friday، mais صراحة والله les prix البنات عادي، ما كاش هذاك النقص يعني اللي كبير ولا تحسي بليك حتشري حاجة وتربحي فيها ولا، فهمتوا؟ mais هكذا كل واحد حب يشوف وصاي. كيما اليوم انايا كيما قلت لكم قضيت شوية من لوكلار شوية من ليدل، وشريت ثاني مشتريات ليا انايا. المهم واخيرا شريت ال manteau وشريت ال bottes اللي كنت نحوس عليه، وشريت ثاني غوب نلبسها من تحت. المهم في اخر la vidéo تشوفوا كلشي. وهاهم ليكم هذو الورود الحمراء الجميلة، نهديها لكل وحده قلبها طيب، نهديها لكل وحده نيتها شابه. المهم البنات كي ندخل ليدل اول حاجة تجذبني هو هذو الورد اللي يحطوهم عند الباب، شوفوا كي يجوا شابين بزاف، هايلين هذو les bouquets هايلين. mais انا صراحة الشمس ما تضربش عندي بزاف، ما نقدرش هكا ندير les plantes تاع الورد ولا على بالي بلي كون نديهم يموتوا لي باطل. مع surtout دوكا في الشتاء. هذه هي البنات كيفاش فات نهارنا. وحبيت ثاني نفتح واحد القوس كيما المرة اللي فاتت في la vidéo حكيت لكم يعني الاعراض اللي راهي تصرالي واش راه يصرى. ممكن ندير معكم live بزاف بنات راهم كيما حالتي يسقسوني كيفاش راكي دايرة مع الوحام واش راكي تاكلي. انا على نيتي نجاوبكم ونحكي لكم الصدق واش راه كاين، mais كاين واحد التعليقات ما نقولش بزاف، نقول واحد زوج تعليقات ولا المهم زوج تعليقات مسمومات. هذه هي كتبوا لي باللي شحال راكي تشتكي بزاف، وهذه حاجة يعني كامل نسا يفوتوا بها. على بالي حبيبتي نسا كامل يفوتوا بها، mais كل مرة وكيفاه، يعني ربي خلق وفرق. يعني بالك الوحم تاعي انا ماشي كيما تاعك، بالك تا واحدة اخرى اكثر من تاعي. على هذاك انا نحب نمد تجربتي، وانا كي نجي نهضر لكم انا في la vidéo كلشي راهو باين قدامكم. نحب شوية ثاني نحكي معاكم، مع راني في غربه نحب نحكي واش كاين واش ما كاش، يتسمى ما فيها لا شكاية لا والو. اصلا الشكوى لغير الله مذلة. انا نحب نحكي لكم واش راه صاري باش البنات اللي كيفي يدوا العبرة ولا يدوا هكا افكار. هذا مكان. وزيد بزيادة هما اللي يسقسوني ديما في les lives يقولوا لي واش راكي تاكلي كيفاه درتي، نبغي نحفزهم. انا ثاني راهي فايته عليا لحد الان 7 شهور كامل souffrance. صراحة الوحم تاعي جاني واعر، وهذه حاجة ماشي شكاية ولا راني نهضر في الحقيقة كيفاش فوت هذو 7 شهور، لانه c'est vrai صح نضريت فيها. على هذا اختي كي تكتبي تعليق كتبي كلمة طيبة ولا ما تكتبيش كامل. و de toute façon انا التعليق تاعك يعني ما ياثرش فيا لانني عارفه روحي واش نسوى. برك حبيت نقول لك ما تحكموش على الناس، وكل واحد راه بالضر تاعو. انا هذا ضري وكاينه واحدة اخرى ضرها واحد اخر. على ذاك ربي يكون مع كل وحده فينا. هذه هي نقطة إلى السطر. نرجعوا لهنايا المشتريات. بعد ما كملت كامل مشترياتي رحنا لدرجة كانت شتا دايرة حاله مع الطريق. هنا كي وصلت للدرجة نشارككم مشترياتي تاع الكوزينة، ومن بعد نروحوا المشتريات تاعي انايا. هنايا البنات شريت هذه ال air fryer. صراحة جربت فيها البنات، كي راني ندير لكم في المونتاج راني جربت فيها وطيبت لي الدجاج يا البنات بزاف شباب، malgré ماركة ماهيش معروفة ولا ماركة كبيرة، mais طيبت لي الدجاج super bien، طاب على حبه même les frites. جربت فيها، ان شاء الله كي نجرب فيها مرة واحدة اخرى نصور لكم وتشوفوا بعينيكم. المهم انا لقيتها في طريقي قلت لا لا نشريها اليوم، لانه حوست على هذيك النينجا شكروها لي بزاف ما لقيتهاش، ولقيت الصغيرة تاعها برك، mais الصغيرة تاعها بانت لي صغيرة بزاف البنات. حبيت كي نشري حاجة نشريها ضربه واحدة، ماشي كل مرة نشري حاجة، فهمتوني. هذه هي، شوفوا كيف دايرة، حبيت هكا في ال noir. انا اصلا صوالحي كامل تقريبا في ال noir تاع الكوزينة، والصراحة مليحة بزاف يا البنات. ننصح اي وحده تقدر تشريها، لانه الاولى تنحي التعب، والثانية تنقص لك كامل من هذوك الزيوتات في الكوزينة، وتخليك تاكلي اكلات صحية ما فيهاش الزيت بزاف. même تحمر لك الدجاج على قانيه كما يقولوا، تحمر لك الدجاج علامة، احسن من انك الدجاج طيبيه في المرقه ومن بعد تروحي تحمريه في ال four ولا تحمريه في المقله، هكا راح تتعبي باطل. المهم انا عجبتني لحد الان النتيجة تاعهم، ان شاء الله كل ما نطيب فيها حاجة نشارككم على هلاله هكذا باش ندو افكار كيف كيف، والعقوبة لكل وحده راهي متمنيه تشريها يا ربي. وهنا جيت نشارك معكم واش قضيت. كيما نقول لكم ديما البنات، هذا ماشي قضيان شهري، انا كل سمانه نقضي واش يكون خاصني، يعني مازال ما درتش programme هذاك تاع القضيان الشهري. المهم انا شريت شوية زيتون كحل، شريت هذاك الزيتون تاع الحار اللي يجي مخلط، شريت التمر، شريت هذا ال confiture، شريت اللبن. المهم اللبن البنات هذا ما عجبنيش بزاف كيما اللبن اللي مضاري نشاركو معكم، هذاك تاع اللي يجي في boîte صفرا، هذاك شباب على هذا، mais معليش هذا قلت نجربو اليوم. هو مليح حلو mais ماهوش كيما هذاك الاول اللي كنت نشريه من H Market. شريت هنايا deux paquets تاع السكر، شريت deux paquets فرينه كيما راكم تشوفوا. المهم شريت من كل حاجة شوية واش كان خاصني برك، لانه كل سمانه تخصني حاجة، ماشي يعني نقضي كل شيء على ضربه. انا كي راني نشارك معكم هذو les vidéos لانه بزاف بنات يقولوا لي شاركينا روتينات في الدار، مشتريات، شاركينا بزاف حوايج، ماشي شرط يعني غير الخارجات، فهمتوا؟ على هذا نحب نشارك معكم المشتريات هكا بندو فكرة، surtout اللي جاو جدد هنايا باش يعرفوا les marques اللي يستخدموهم. انا وحده من الناس كي كنت غير كيما جيت ما كنتش نعرف نوعية الفرماج الشابة، ما كنتش نعرف البلايص تاع الحلال بزاف. بنات كانوا يكتبوا لي في التعليقات، ندخل فاني هكا les vidéos ونشوف les marques الشابين، فهمتوني؟ على هذا يعني بزاف مهم انه نشاركوها كمشتريات، surtout المغتربات اللي كيما حنايا. انا شريت هذه المارغرين، شرينا كومونبير، شريت هذا الفرماج البنات الثاني، هذا 3 fromages بزاف هايل، يجي هايل في البيتزا ولا في les gratins، يذوب ويطلق الخيط. المهم هذا النوعية تاع الفرماج الى لقيتوها شروها. نوعية شابه. شي ثاني هذو les épices، فلفل عكري حلو وحار. شي ثاني هذا la moutarde، راكم عارفين باللي الدجاج المحمر ولا اي حاجة كي نحبوا نمارينوها نديرو فيها la moutarde، يعطي واحد البنه بزاف شابه. شي ثاني طوماطيش تاع القوتي هذوك الصغار، لانه تفسد لي البنات كي نشري القوتي الكبير، نبغي نشري هذو الصغار باش نفتح غير بالوحدة. شرينا ثاني هذا الكومومبير والخضره البنات، شريت زروديه، شريت بسباس، شريت طوماطيش، يعني شريت من كل حاجة شوية. انا الخضرة صراحة ما نكثرش، شريت وحده ياغورت كيما شفتوا، والدجاج شريت les cuisses وشريت سكالوب. شريت ثاني هذا الروز تاع بسماتي، mais الحق ما عجبنيش بزاف البنات، لحد الان مازال ما صبتش ماركة تاع روز شابه وتعجب بزاف صراحة، مازال ما لقيتش. المهم الا تعرفوا كاش ماركة شابه كتبوا لي تحت في التعليقات باش المرة الجاية نشريها، لانه انا من عشاق الروز، نحب الروز، بصح نحب الروز كي يجي كبير ويجي شوية خشين، mais هذا تاع بسماتي جاي طويل بصح رقيق، فهمتوا؟ على هذاك ما عجبنيش بزاف. وانا الخضرة كما قلت لكم شريت شوية شوية، هذا ما كان، ما شريتش quantité كبيرة، لانه البطاطا كانت عندي، كان عندي البصل، كانوا عندي بزاف عفايس، شريت غير اللي كان خاصني، هذا ما كان. وهذو هما مشترياتي البنات تاع هذا الاسبوع. ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo. شريت ثاني حمص هكا مرنخه، وشريت هذا الفرماج هذا تاع الكاري، وهذا ما كان. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، وإلا عجبكم ما تنساوش تخلوا لي j'aime وتعليق للقناة اكيد، وتكتبوا لي واش راكم حابين نزيد نشارك معكم في les فيديوهات الجايين. وعلى فكرة بديت نكوموندي البيبيه صوالحها، ان شاء الله كي يوصلوني اني حنشارك معكم كل شيء. وشريت البنات ثاني هذيك la pâte تاع البيتزا كي نكون هكا مزروبه ولا نطيبها برك. وشريت ثاني pâte feuilletée باش ندير هكا كوكا ولا ندير كاش مملحه، راكم على بالكم يعني عندها عده استعمالات. شريت هذيك crème fraîche ثاني باش نطيب بها، وهذه هي، والزيت. وهذو هما مشترياتي البنات، يعني مشتريات باينين، مشتريات خفاف. ان شاء الله يعجبكم la vidéo البنات، وانا نحب نشارك معاكم هكذا باش يكون فيديو متنوع بين برا والداخل، بين مشتريات تاع الكوزينة، بين طبخ، بين روتين تنظيف، يعني كل حاجة منها شوية باش يكون فيديو متنوع. ما نحبش فيديو يعني ملي يبدا هو مشتريات، ولا ملي يبدا هو روتين غير التنظيف وفي الدار، هكذا باش المتفرج ما يملش ويحس باللي كاين هكا تغيير من برا للداخل، من المشتريات للطبخ، شوية يكون فيديو مختلف. وراني نجرب البنات نحط لكم deux vidéos في السيمانة هكذا باش ما نغيبش على القناة. نتوما ثاني ما تبخلوش عليا بالدعم تاعكم، بالتعليقات الايجابية، بال j'aime، وتبارطاجوا القناة هكذا في les groupes اللي عندكم، هكذا باش القناة تاعنا تكبر وتعبي ما يروحش هكا. ولا غير البنات يعني من نجي هكذا نصور فيديو ونحط لكم وندير المونتاج ولا غير تعب، mais معليش هكذا نفرح كي نلقى تعليقات ايجابية ونلقى باللي كاين ناس بزاف تدعي لي بالخير، ننسى كامل هذاك التعب ونتحفز ونزيد نحط لكم ما خير يا ربي. المهم البنات بعد ما خملت كامل les courses تاعي وكل حاجة في بلاصتها، على بالكم يا البنات اكره حاجة عندي هي كي نقضي وذوك القضيان كامل نحطهم بعد نبدا نخمل فيه، تامنوا شحال نعجز له، surtout مع راني مريضه تجيني حاجة كبيرة والله. mais هكذاك ورجعت كل حاجة في بلاصتها، وحبيت انا نسبق بالحشا ومن بعد نوريكم مشترياتي واش شريت. انا درت شوربة vermicelle، درت هكايا deux morceaux تاع اللحم، والخضره درت كامل واش عندي، درت طوماطيش، بطاطا، بصل، زروديه، راكم على بالكم، فص ثوم مع شوية قزبر كان عندي يابس درتو معاهم. ومن بعد قليت كلشي مع طماطيش تاع القوطي، ومن بعد كي طابت باينة بلي ميكسيت كلش ودرت ال vermicelle تاعي مع الحمص، وهاي ليكم جات عاقده مع هذا البرد، يعني ليق حاجة هكا سخونة. وطيبت معاها هذيك الكسرة، وصحة حشايه وصحة حشاكم البنات. وهنايا بعد ما خملت كامل الكوزينة جيت نشارك معكم مشترياتي واش شريت انا، وان شاء الله يعجبوكم. على بالكم عندي مده وانا نحوس على manteau على حساب واش راني حابة، mais صراحة ما لقيتش ال manteau اللي كنت حابته vraiment. mais شريت هذا ما في لبسو جاني شباب، اقتنعت به قلت ندي هذا، ومازالوا الايام القدام ومازال الشتا طويل، بالك من القدام نلقى الحاجة اللي تعجبني اكثر واكثر، فهمتوا؟ شريت هذا ال manteau يعني جاي طويل، جاي تحت الركبة، تقدري تلبسي معها une robe من تحت، تقدري تلبسي معاه fuseau، تقدري تلبسي معاه اي حاجة ويدفي البنات. صراحة لبستو بزاف شابه، ان شاء الله كي نلبسو نصور لكم به وتشوفوا كيفاه جاني. شوفوا هنايا يجي فيه quatre boutons كيما راكم تشوفوا، ويجي فيه هكا حزام، فيه deux poches هاوليكم، والكتان تاعو من هذاك الكتان اللي راهو très à la mode سنة. شريت marque ايطاليا هذه المرة. المهم ان شاء الله يعجبكم. انا عجبني mais ماشي هذاك ال style اللي كنت نحوس عليه، mais تعبت البنات، عندي 2 semaines كل مرة نخرج على جال ال manteau، مالا قلت ندي هذا وخلاص. كما يقول لك الشتا راهو فايت ومانيش نخرج ديما البنات، كما راكم تشوفوني نخرج غير ال week-end، وبزياده الحمد لله راهم عندي les vestes تاوعي. وثاني كما يقول لك المراة كي تكون بالك مريضه حتى الحوايج وتكرههم، بالك الحاجة اللي راني نحوس عليها ما كايناش كامل. برك انا كي راني هكا مريضه راهم يبينوا لي باللي راني باغية حاجة كيما هكذا ولا manteau كيما هكذا، فهمتوا؟ على هذا نساعف روحي وخلاص. وهذه هي، وشريت معاه هذه la robe اللي راكم تشوفوا فيها، جاية هكذا في ال vert. على بالكم البنات كرشي بدات تكبر، وراني نحب نلبس حاجة شغل شوية متسعه باش ما ننضرش. وهذه la robe تاع الشتا كما راكم تشوفوا تجي تحت ال manteau، بزاف شابه في لبستها، ثاني mode italien كما راكم تشوفوا. même la couleur تاعها عجبتني بزاف. كتبوا لي نتوما la couleur تاعها est-ce que عجبتكم ولا لا. لا جاية هذاك ال vert militaire وجاية شوية brillantée، برك الكاميرا ماهيش مبينة بالك la couleur تاعها على الحقيقة. هذا مكان. وعلى بالكم باللي شريت la robe هذه مع ال manteau، كما شفتوا ال manteau طويل البنات تحت الركبة، وهذه جايتني مع الركبة نيشان. وال bottes اللي شريتو ثاني جاي طويل على هذا، كيجي مع هذا style بزاف شباب. دوك نوريه لكم واعطوني رايكم فيه الى عجبكم ولا لا. لا صراحة انا كنت حابة bottes هكا طويل، لانه bottes قصير عندي les Adidas، كنت حابة bottes هكذا طويل. كتبوا لي في التعليقات est-ce que عجبكم ولا لا. لا انا الحق عجبني، يعني ال bottes كنت مقتنعة به 100% par rapport للحوايج الاخرين، على هذا شريته. وما حبيتش البنات نشري هذوك اللي يجوا جلد كامل، لانه يجوني عراض هنايا الفوق عند les mollets، وانا ما نحبش ال botte كي يجيني عرض، نحب ال botte كي يتزير عليا عند les mollets، فهمتوني؟ كما راكم تشوفوا جيدة مع ال cuir وفي هذاك ال cordon باش نزيرو. وهذو هما مشترياتي البنات، نتمنى يكونوا عجبوكم. اصلا هذا ال botte جاي على حسب ال sac تاعي اللي شريته la dernière fois، جاي بدا يعني يتكاسى معاهم بزاف الشباب. المهم هذو هما les achats تاعي، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنساوش تخلوا لي j'aime وتعليق شباب للقناة، وتقولوا لي est-ce que الحوايج عرفت نكاسيهم مليح ولا لا لا، ونتقبل ارائكم باينة. وهذه هي البنات، ما تنساوش تبارطاجوا القناة مع احبابكم مع les amis تاعكم هكذا باش تكبر لمتنا اكثر واكثر، وهكذا تعبي ما يروحش في باطل، لانه القناة ما بقيلاش بزاف تولي 8 K ان شاء الله يا ربي ما يدخلش علينا عام جديد وتلحق 10 K. المهم البنات ما تنساوش تخلوا لي تحت في التعليقات الاراء تاعكم كامل، نقراكم ونرد عليكم. وهنا وصلنا الى نهاية la vidéo. الى عجبكم la vidéo اكيد ما تنساوش ال j'aime البنات باش يطلع la vidéo. هذا مكان. نحبكم بزاف، تهلاو في رواحتكم، نتلاقاو في ساعة خير يا ربي، مع السلامة.